اللي قلت لي نطلع نشوفك من الطاقة؟ شكون جارتي انت مالا؟ عندنا بعضنا ما يفارقنا حد. ميري ميريل، عندنا بعضنا ما يفارقنا حد، حقو احلامنا ونولو والدين. شكفا كاين وجهي هنايا؟ خدمتها غاية. شتو قرصان كيفاش ما بانش باطوش. درك كنت نحكي معاه في التليفون، باطوش خدام الليل خاوتي. خليهم يكلاشيوني، خليهم يكلاشيوني، خليهم يكلاشيوني خويا. راك دير كليب بخشمك، شفت كيفاه خشمي طويل وكبير وكذا، واش راه دير normal؟ علاه خشمي في راي طويل وكذا؟ علاه عاجبني même طويل هكا ومبشعني وجاي طويل هكا وعريض وخا، فهمت؟ شغل عيان خلاص خشمي، فهمت؟ باه نشم اللي مش راجل نشمو نفيقلو، نسنيفي اللي مش راجل اللي ترات دوك، فهمت؟ نشم اللي ماهوش راجل عادو يتعايرو كي نساك تشوف. وقت تشوف الفاتشا مش تاع مافيا وكذا، بصح المافيا تاع حومتك يحسبوا لي الحاج، والله يحسبوا لي الحاج، ماشي على خاطر انا شغل الواعر وكذا وكذا، باش كان راجل. قال لي كيفاه تقدر تشم روحك؟ اش كي نكون في مجمع تاع ولا نكون في مجتمع هكا تاع اللي ماشي رجاله، نبدا نشم في روحي باه نعاود ريسبيري ريحه الرجال وريحه الرجولة. الحاجة ريحه، نحكي لك بالنرجسيه نحيرك، فهمت؟ هذاك صالح جينيرال مالا قال الفوبيا، قال له نشمتك في وجهك وكذا. صالح جينيرال انت ما كاين والو، صدقني يا انت الجور تاعك نعرفو، نضرب في وجهك وتعرش في وجهك وكذا، تبدا تضرب روحك بالله في وجهك، انت ماكش راجل الحاج، ماكش راجل. وعاد تجيهم عيب، وماذا بيا دي تريكورديوها l'équipe. اسمعوني مليح واش راح نقول لكم. درك على بالك الدنيا هذه تبدلت والزمان تبدل، ما بقاش كيما بكري. par exemple تلقى زوج رجال، راجل يقول على راجل يقول له انت زعيم وفحل ونشتيك ويعطي له ال respect وكذا، فهمت؟ تبان لهم شغل قوات في وقت الضيق ووقت الشدة وفاطمة مريضه وكذا. علاه انت ما كنتش؟ فوبيا كان فوبيا وقف كيما بعطوش، كيما كريمو، كيما نوفل، كيما فوبيا. كي نتوما كي نحكيو على الرجال ونقولوا هذاك راجل وقدرو عالي وكذا، يغيدك الحال تولي تقول لك قوادك تقود له. انت ما عاشرتش رجال، انت ما يعرف قدر الرجال الا الرجال، فهمت؟ هذه هي. اسمع ما تقوليش واش صرا لكم مع بركان وكذا. قسنطينه تبقى قسنطينه، قسنطينه تبقى قسنطينه. الحاج ما يقدروش يديروا بين زوج، باينة كيفاه. هضرتها من قبل، قلت انا شفت انسان كلاشاني وجبت فاطمة، صاي ما نديهاش فيه. الله معاه، الله شوف، الله شوف، ويطير وينزل بعد، ما نديهاش فيه، ما نحلبوش. نبعث لك privé خويا، دوك ندخل نشوف. وتحيا قسنطينة وين. ما كانوا، وتحيا قسنطينة وين ما كانوا. قلت لي بعثت لك، OK يا خويا، قلت لي بعثت لك، اصبرت. وين بعثت لي؟ في ال compte هذا. يعني حاب تجي قسنطينة تلقاك يا حكيم. مرحبا بك، مرحبا بك. هذيك اللي تهضر ليه زعما سب لي لا جوز وكذا، ما يعرفش يغني كافي ويميتي في la bande à 16. وزيد وشيا زوج سطورة بعتو يجري. نتوما ما تفيقولهاش، بصح هو مقنوط. انا لا، انا حاسب به شغل مغموم كابيبا. واش دار لي؟ واش حضر لي؟ واش قال لي؟ ريح في يدي سكا في يدي سرارك. ريح الحاجة ما دامتك طلعت معايا في ال live وتغني لي، حافظه الغنى تاعي complet. شيكور حكيمة. باشيشي حبيبي، تحياتي لك باشيشي. عندنا مدة ما رقناش كوبا مليحة حبيبي. شيكور حكيم من الاخر. يانيك ما وصلني حتى message العزيزة. داكس ولا يا شكون داكس؟ normalement لحقني صاي. يضيقها لك الحاج حكيم كي يعطيك سطر على بالو وين يقيسك. شيكور الحاج كيما التريكوانة. لا لا، ما الحاج حكيم. ريبونديت لك الداكس. سيد هذا والله بالك عنده des vidéos منها حبيبنا. شيكورم ما خممش تنحي له وشام، مجرد سؤال. باينة تخمم كيف ما تخممش باينة. فينيكس ربي يحفظك. نحرحروهم خاصي حنا، ما اسمع كيما التريكو هذا même في الخسارة ونحرحروهم العديان. علاه مقنوطين يعني. حسيني تحياتي ليك حبيبي، ربي يحفظك. أسامة باينة صايع باينة. الأطفال بكل c'est bon مبقيناش، فهمت؟ وبغيت الليل يا تحياتي ليك خاوتي. واش رايكم نلعبوا جولة؟ قال لك اخويا جولات مش ملاح، بالك نديرو جولة نربحوهم شوية. شكون هادي محكومة؟ راه نديرو من والو. راه ريبوندي عليا. بندوا لك حتى حسابك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اخبارك خويا؟ لا. Voilà. Ça va. باش تقول قشيحة، قشيحة اللي فيك فيه مسكينك، شتو مريض، اش راح دير له؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله، ازيك يا حبيبي؟ الحمد لله يا حبيبي، انت كيف اخبارك؟ ايش حالك؟ والله الحمد لله، انت بخير؟ عساها دوم يا رب. انت من وين؟ قال لك ترقد في قسنطينة وتحلم تدخل العاصمة، شغل نحلم ندخل الجنة، انا نحلم ندخل الجنة ماشي العاصمة. ريا عاقل، ريا عاقل، ريح عاقل. ما عندكش لي والله ما على بالي يا ماري صاحبي، والله ما على بالي يا اختي. توانسة حاب نقول لك، التوانسة واش حابين يديروه؟ نحكي لك على كلايا خاوتي، شفاو مليح. التوانسة حابين يكراشيو مع الراب algérien، وحنا الراب الجزائري نربحوهم كامل، فهمت؟ حنا نشويوكم كامل الحاج. حنا سميونا نربحوكم كامل. امجد خويا تحياتي ليك. شوية دعم خاوتي، كيف كيف كي صاحبي كي جارتي كي خويا كي، المهم حاجة قريبة وصاي. يوسف ربي يحفظك صاحبي، شكرا لمرورك. يوسف انت زعيم اخ، يعطيك الصحة. رؤوف المسافر، وكيفاش حكيتو هذاك؟ داها خرج معاها ما خرجش معاها؟ هضروا لنا الصراحة خاوتي، ما تخرطوش. رؤوف هذاك الخراي هذاك واش دار فيها؟ خطبها، ما كاينش منها. واش من باس؟ باس بالطحينة، ما تمسخرش. رميت له الماء، ما كاينش منها. شرا لها les couches، هي على بالي شرا لها les couches، بصح كيف خطبها ولا كيف دار؟ ولا خرجوا صاي وهادي هي، ومن بعد راح، من بعد راح يروح. شكون هذا أسامة؟ ما عرفتوش شكون هذا اللي راك تهضر لي عليه. سما راح خرج راح دارت له تبهدايل، رخصته، ومن بعد خرج معاها دار معاها وصاي، هذه هي الحكاية. الله شيكور انت اخويا، تحياتي ليك اخويا. صح كيم شيكور العزيز، ما كاينش منها. تحياتي العزيز، بعت لك فيديو. لا لا خويا، لا هضر لي شكون الساعة. شعلة في الراب ديزاد دير هدا يا أطفال، بقى نكراشي فيهم أنا. باش يا ربي يحفظك يا حبيبي الخال، تحياتي، شكرا. ورودك وسود يا زعيم، بيحفظكم. ثم ولا حميد المسافر خلطها. فريد قراشة تحياتي ليك. ابات privé، ما تقوليش اروح privé، يعني نشوف ال privé انا ساهرة خلاص. الحق ما كانش ما واحد ما بات لي privé، ما باتليش اسامة. تبهديلة تبهديلة. رؤوف تركي كلاشيك. شكون رؤوف؟ لا القصير هذاك. تاع ترسي برك، نرجعو l'entraînement، نركبو ال barre à fixer، ال barre à fixe. راح ترجع، ما بقاش نولي الخدمة l'équipe، بقاليش نرجع للخدمة انا ماشي. شنو نقفلو شوية الطاقة البرد l'équipe. يا الله يا كريم، يا تحضر الحفلة تاع فوبيا وش من نهار. normalement انا ثاني عندي حفلة، نسيت ما عيطتش للسيد، والله نسيت. يعني انا واحد 3 ايام شيري، واحد 3 ايام في قسنطينة. عندك قادر، مرحبا بك والله يا خويا. اذا عدت في قسنطينة مرحبا بك. انت هضر لي قبل، قاعد تقول لي 3 jours، خلاص اخويا زيد عيط لي قبل بنهار برك، فهمت؟ ما نقدرش نهضر كلش انا، ما نقدرش. فات ان بوي ان شاء الله، ان شاء الله. علاش لا لا خويا هذاك. يا l'équipe شوية الدعم، l'équipe يا الزعامة يا القراصنة شوية الدعم. 2 ماي الحفلة، 2 ماي، شنو نشوف le 2 ماي، والله ما نعرف، والله ما نعرف. راك تطلب، راني نطلب الله زرع طبيشي ربي يحفظك. طبيشية تقدر تطلع لاش ما تبينش روحك وكذا، نديرو حصة فهمت؟ انت سقسي وانا جاوبك اخويا. راه حوايج ما يعرفوهمش ال public، راك تشوفهم باللي دايما يتطرحوا نفس الاسئلة. السبب اللي يخليك ما تريبونديش على اللي جبت العائلة تاعك. شوف معتز، انا ريبونديت من قبل، par exemple عبدو اشكا جبد لي العجوز، عاود سبيت له امو بطريقة مش مليحة، عاود قلت له فيك وفي امك. نحكيو logique، نتوما ك public ماذا بيك ما نسبلكش ولايتك، ماذا بيك ما نجبدلكش. انت كنت تسمع باللي حكيم قال هذاك فيك وفي امك، انا كاين ناس كبار هضروها لي، قال لي حكيم علاش تقول له فيك وفي امك، ما مسبك خرج خير عليه. دارها فلان من قبل، فلان artiste، علاش فلان نهار جبدوا له امو كدا كدا، قال لهم خاوتي انا من ال bif تاع المراركه، قال لهم انا نجبد من ال bif هذا صاي ولا فيه الام صاي، فهمتني؟ وخرج رابح، ما ريبونداش. d'accord، لازمك شو باه ما نقولكش تدخل في ال professionnel، باه تولي مع نفسك artiste بعد ونضيف. خويا العزيز نتكلاشاو normal يا ودي، والله تسبني وكدا زعما موسيقى وكدا OK، بصح باش تسب لي ما وتسناني نعاود نسب لك امك وال public يسمع كدا ويضحكوا علينا، ما درناش الحاجة، فهمت؟ كاين ناس يكونوا يحبوني ويسمعوني، من بعد كي يسمعني وطيحت بالام يقول لك ماشي مليحة. صالح تحياتي يا خويا، شكرا على الورد. يقول لك وليت تسب الام كداني ما نسمعكش، في هذه عنده حق. سما على هذه قررت اني ما نزيدش نجبد الام، فهمت؟ صحيح، ربي يسهل على كل واحد. هذا ما كان. نوح السنفور تحياتي لك عمي. كيما الاخر غاضني مسكين. كسب سب، فهمتني؟ هو ثاني جبد، فهمت؟ réaction تاعك تولي من داك، فهمت؟ D'accord. فهمت؟ هادي كاين ناس، فهمت؟ كاين ناس، انا قلت لك وليت ما نسبش، وليت ما نسبش الام، ça y est، فهمت؟ وليت ما نسبش الام. واحد كيسب لي خلاص يكلاشيني، يجبد لي مصار، ما ريبونديلوش ويضربو في روحو، يبقى معنكش كي الكلب، فهمت؟ نخليه معنكش كي الكلب يستناه كعود كي ريبوندي هاك سطر ما نعطيهولكش. أنا قلت لك درناها في عبدو أشكا، ça y est، من بعد الإنسان فاق مع روحو، تكاكا مع روحو، ولا ما يسبش الأم. السلام عليكم. نروح للانستغرام شوف شبعت. ما كانش أخي، ما تقدرش تبعت لي في الانستغرام غير إذا كنت هاضر معاك من قبل. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، استغفر الله. علاش يا أسامة خويا، علاش شوكيتني يا ودي على بالك؟ يا لطيف يا لطيف يا لطيف. فهمتوا l'équipe؟ ماشي كل كلب ينبح لازم من داك الدور، هذوك الكلاب هذوك طارش عليه هكا شغل تعوقو، فهمت؟ من داك تخليه ينبح، كلب يبقى كلب، انبح انبح لي يقول له، وبلا ما تقولها له وبلا ما تشوف معاك تخليه هو هو هو. الكلب اللي ينبح ما يعضش. بارك الله فيك خويا محمد. كاين كلاب ينبحوا والله ما يعضوا على حاجه، ما يعضكش. والديب عمره ما ينابح، فهمت؟ وشحال من كلب يقول لك اني ديب، كلب تبقى كلب. فهمت كيفاش؟ نخليهم انا ينبحوا تعجبني. Surtout اسمو، surtout كي تعطيه سطر، كاين كلاب شغل تعطي له سطر يا ولدي يبقى يغلي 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 يغلي. اش رايك في تراب كينغ ويوبي؟ على ال feat تاعهم هذاك والله ما نعرف اخويا، والله ما نظن باللي راهي تكون حاجه مليحه، فهمت؟ تكون حاجه مليحه، ما نعرف اخويا. انا قلت لكم اسمع، انا قلت لك انا fan تاع ال rap algérien complet. انا نحب الراب الجزائري ونحب الروابا ولاد بلادي وكذا، فهمت؟ ما نكرههمش. كاين حبات ما الموسيقى ما تحبهمش، هما يحبوا الموسيقى بصح الموسيقى ما تحبهمش. الموسيقى اخي لازمك تفهم عفسه، الموسيقى ما تحبكش. ندير لك اخويا. كلب كي تعطيه سطر ما يسمعوش، يلحسو حاجة. صح بدرك فاهم القالب. واحدة غير ربع وقت صلاة خاوتي، صاي عند الأذان نروحو، من بعد نزيدو نديرو live ان شاء الله. مريقلة l'équipe، تهلاو لنا في رواحكم. عاد توضا اسامة يا ودي، ما تدخلش تفرجت، انا شفت من برا برك شبعت، فهمت؟ يا راطي يا راطي، اش راح دير اخويا؟ اش راح دير؟ تصلي؟ bien sûr نصلي انا. شوف نصلي الحمد لله اخويا، ما تكيفش ما نشمش ندير والو. رياض باينة خاوه خاوه، ربي يثبتك. ال double برك تاع ال double. تاك رشيد شناهو كامل ولا عبادة برك؟ عبادة برك. البوشي والله فيها بركة صح، ما أكثر وجهك الله ينور، الله ينور اياماتك يا حبيبي، الله ينور اياماتك ياك تعرف. صلاة مليحة خاوتي، صليو، انا ننصحكم تصليو. المهم تهلاو في رواحكم خاوتي، انا نروح. اليوم اثنين، الخميس بالك.